Bonjour chers élèves, c'est mon deuxième vidéo. على أهم درس من بين الدروس اللي vraiment كيلقاو فيها les élèves difficultés هو le discours rapporté. C'est pas juste pour le première année bac mais le niveau secondaire en général. Donc بسرعة le discours rapporté ولا الخطاب المنقول. Donc عندنا فيه هو normalement trois types: le discours direct, le discours indirect, le discours indirect libre. Donc je l'ai pas fait parce que la plupart ما داروش حيت كان في le deuxième semestre. Comme vous connaissez tous le confinement. Voilà, on se contente juste les cours de premier semestre. Donc le discours direct هو الخطاب المباشر، والخطاب المباشر كيتميز بلا بونكتوياسيون، يعني فحال كيما كنتكلم انا هذا كيسمى خطاب مباشر، كيكون هنا فيه علامات ترقيم دو بوين غيومي بوين دانتيروغاسيون بوين اكسكلاماسيون ايتترا. لو ديسكور انديريكت كنلقاو عندنا فيه لابسونس، يعني ما كنلقاوش عندنا فيه هاد لي بونكتوياسيون ما كيكونوش عندنا حاضرين. دونك باش انا نقل او نحول الجمله كيف ما كيعطيونا كيقولنا ترانسفورمي لا فراز سويفونت او ديسكور انديريكت. دونك فاش كنحولها من ديريكت لانديريكت عندها بلوزيور كونديسيون. اول حاجه كنشوفوا لي تيب دو فراز، نوعيه ديال الجمل. غاديش نشوفوهم كاملين، غادي نشوف فقط لي فراز اللي هامين دابا. قبل ما نكمل دونك انا الدرس عندنا فيه دو بارتي. بروميير بارتي غادي نكونساكريها فاش كيكون عندي لو فيرب انتروديكتور فوالا او بريزون، غادي نتكلموا على شي دابا. دونك لا فراز ديكلاراتيف هي جمله اللي كتعطينا اون انفورماسيون، و بيان سور لا فراز ديكلاراتيف بارفوا كاين اللي ما يقدرش يفهم الجمله، دونك باش يعرف حنا اون دون انفورماسيون كنشوفوا لا ستركتور البنيه ديال الجمله. مثلا سلمى دي، دونك دي هو لو فيرب انتروديكتور، هذا هو اللي كيكون في لو بريزون. فاش كيكون في بريزون ما كنبدلوش الزمن ديال الفعل كيبقى في نفس الزمن اللي فيه، كيتبدلوا فقط الضمائر. دوزيام بارتي غنتكلموا اللي هي الاهم وهي اللي كتلقاو فيها صعوبه فاش كيكون في لو باسي، هنا كيوقعوا بزاف ديال لي شونجمون ديال لو طون. دونك اول حاجه بادي عندي لا فراز بجو، جو اللي هو برونون بيرسونيل يعني سوجي فاعل. اون فوا كنلقاو جمله باديه عندي بفاعل جو تو il ايتترا احمد علي جون بيير، دونك كتسمى اون فراز ديكلاراتيف سو تيرمين بار بوين، لحقاش غيتبع بوين. لامبيراتيف اوسي كنلقاو فيها بوين. لا فراز فاش كنحولوها من ديريكت لانديريكت كنديرو كو، دونك هادوك لي دو بوين لي غيومي كيتعوضوا بكو. الا كانت فراز ديكلاراتيف اللي كتبدا بالسوجي غادي تولي سلمى دي، هذه كتبقى نو شونج با، اللي كيتبدل اللي بين مزدوجتين. دونك سلمى دي qu'elle va bien. هنايا كتحذف ديك او، حيت في اللغه الفرنسيه لي فويال بحال اللغه العربيه يعني الساكنين ما كيتلاقاوش، كنحذفوا الاول وكنديروا ابوستروف. دونك هنا qu'elle va bien حيت سلمى اللي كتهضر فيمينا، جو كتولي سوا il سوا elle. دونك بما انها هي اللي كتكلم فيمينا دونك elle va bien. بحال نقولوا سلمى قال جو في بيان انا بخير، نقلناها سلمى قالت بلي هي دونك هي elle. On passe la phrase impérative. Impérative هي phrase كنعطيو سوا ordre conseil recommandation، ما كيهمناش لاش كتصلح لي، كيهمنا وانا نعرفوها من البنيه، لان جينا نقلبوا على لو سونس. بزاف ديال التلاميذ ما كيفهموش لو سونس دو phrase. دونك هنا ليلى دي sortez tout de suite. دونك لا phrase commence par un verbe. الا لاحظتوا ما عنديش السوجي اللي شفناه هنا. دونك لابسونس فاش ما كيكونش عندي phrase اللي ما كيكونش فيها السوجي دونك كيتسمى impératif. في هذه الحاله شنو كنديروا دو زائد لانفينيتيف. باغ اكزومبل هنا شنو ولات؟ ليلى دي دو sortir، ها هي دو وهذا رديناه لانفينيتيف الاصل ديالو sortir tout de suite. sortir tout de suite. دونك فوالا هذا هو لامبيراتيف، يعني كنحذفوا دوك لي بوين ولي كيومي وكنديروا دو وهذا الفعل كيرجع لاصله. النوع الثالث هو لا فراز انتروغاتيف، جمله استفهاميه فيها حتى هي بلوزيور بارتي. دونك عندنا اول حاجه الا كانت عندنا اسكو كتولي في انديريكت سي، que ولا كيسكو كتولي سكو. لانفيرسيون سوجي كتولي لانفيرسيون سوجي شنو هي؟ يعني الجمله في الاصل قلنا كتبدا بجو، جو مانج لا بوم، هذه جمله العاديه. لانفيرسيون هي العكس، كنقلبوا الجمله كتولي بحال مثلا مانج تو، يعني العكس، يعني بديت بالفيرب عاد درت السوجي، هذه كتسمى لانفيرسيون سوجي. في هذه الحاله اش كتولي؟ سي، يعني غادي نقولوا مثلا احمد دي مانج تو، غادي تولي سي وهذه ما تش تبقى هكا، غادي ترجع لاصلها. سي تو غادي تولي هنايا il سي، وهنا كي غتحذف هذه سيل مونج ما كتبقاش هكا مقلوبه، يعني كترجع الجمله لاصلها السوجي عاد لو فيرب. وبيان سور هنا سي درت ابوستروف حيت كيف ما قلنا فاش كيكون دو فويال كنحذفوا الاول. عندنا الاخرين يعني كنلقاو بوركوا كومون او كو باردون، كنلقاو كومبيان فوالا بزاف ديال لي مو انتروغاتيف. في هذه الحاله دوك لي مو انتروغاتيف نو شونج با، كيبقاو تال كيلي نفسهم، غير كنديروا دوموند زائد داك لو مو انتروغاتيف.
يعني ne change pas اللي كيتغيروا هادو فقط اللي هما est-ce que qu'est-ce que و l'inversion sujet. مثلا هنايا où vas-tu دونك فاش غادي نحولوها غادي نقول مثلا سليم demande او هنايا قلنا l'inversion sujet donc او هذيك tu غادي ترجع تولي où il va par exemple où il va. Voilà, donc c'est tout. J'espère que j'ai rien oublié concernant le discours rapporté. Donc, هضرنا على les types de phrases. اللي بقى لينا هما دوك les indications, bien les indicateurs spatio-temporels, المؤشرات الزمكانية. يعني ici, là-bas, كتولي aujourd'hui, ce jour-là, maintenant, ce moment-là. هادوك les indicateurs spatio-temporels غادي نخليهم في la deuxième partie فاش غادي نشوفوا فاش كيكون عندنا le verbe introducteur كيكون عندنا في le passé. في هاد لوكا باش نشوفوا لي شونجمون ديال المؤشرات اللي كيكونوا عندنا في لا فراس فاش كنشونجيهم. دونك جو vous laisse, je vous souhaite bonne fin de journée et à la prochaine. Au revoir.